السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش تعاودوا؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ايوا البنات، نهار جديد، فيديو جديد. غنشارك معكم واحد الطريقة ديال اللحم. المهم تنطيبوها غير في الكوكوط. الكوكوط تكون شوية، ديك الكوكوط تكون شوية ثقيلة. بسم الله، ندوزو على بركة الله. عندي هنا اللحم، المهم دير من الكتاف ولا ديري من الضلعه، المهم بحال بحال. المهم غير قطعيهم طريفات، يكونوا شوية ما كبار ما صغار. المهم غادي نديرهم في الكوكوط بحال هكايا على الطريقة هذه. المهم ساهله بسيطة. المهم بالزربه خصك توجدي، ديري هكا غدا لحم محمر. المهم ما تحتاجيش تحمريه لا في فران لا في شوايه لا حتى في شي حاجة. درت انا واحد الكويز ديال الماء من الروبيني، غير كاس صغير. درت هنا واحد نص كاس ديال الزيت، غير زيت المائدة. المهم البنات تيجي محمر تبارك الله، تيجي زوين غير في الكوكوط، ما تضربي عليه لا محايل لا حتى شي حاجة. غادي ندير هنا واحد المعلقة صغيرة ديال الابزار. المهم اللي تيبغي شوية الحروره يديرو، اللي ما تيبغيش ما يديروش. ندير هنا شوية د الملحة. صافي هادشي هو اللي درت فيه انا، وغادي نقلب هاد اللحم مزيان. صافي غادي نبقى نحركو بحال هكا تتخلط بهذيك داك البزار وديك المليحه. صافي ونسد عليه وندير البوطه تكون مهيله بحال الشمعة. صافي ونقصوا عليه وخليوه، ديروه شوية بكري. الا كنتو دايرينو للغدا ديروه مع الصباح. شوف البوطه راه ما تتبانش العافية ديالتها. المهم العافية تكون مهيله، حطوا عليها الصفاره الكوكوط. صافي وخليوه هنا. غادي ندوز نصايب اللحم ديال الكرده. هنا قطعته، درت ليه شوية ديال العطريه، درت قزبر حبوب، درت التحميره، شوية ديال الابزار، مليحة، الكمون. المهم تيجي تا هو زوين. هنا شعلت غير الشوايه ديال الضو، هي فاش غادي نشوي. عيانه داك الدخان وعيانه داك الرماد. حنا تنشويو، حنا تابعين الكراطه. هنا صايبت شلاضه المهم ديال الروز، غادي راه عندي معتمدة تنديرها دائما ديال الروز والخضره، تجي زوينة. درت واحد شوية ديال المليحه، شوية ديال الزيت البلدية، واحد المعيلقه ديال المايونيز. المهم حتى هي تنرافقوها مع هاد المشاوي هكايا، ضرورية هادي ضرورية تنديرها. المهم تجي زوينة بالخضره والروز، روز glacé. صافي زينتها بواحد شوية ديال البيض، كل واحد درت فوق منه طريف. المهم باش يبان ليا انيق وزوين. المهم انا عندي شي ضيفان، المهم ضيفان غير العائلة، دايرين العشاء بيناتنا ومجمعين. هنا اللحم ديالي شوف كيفاش جا في الكوكوط البنات، تيتحمر في الكوكوط، ما تحتاجيش تحمريه لا في الفران لا في الشوايه، غير في الكوكوط. ملي طيب نقصوا ليه العافية صافي وخليوه يتحمر. صافي هنا راه طيب داك الشوال ديال الكرده، حمرت شوية ديال اللوز، رشيت به وبوب الزيت. المهم باش يبان ليا الطبسيل زوين وانيق وحمر ليا وجهي. المهم راه تيجي البنات داك اللحم راه تيجي فتي وتيجي فنن. صافي هنا الخبيز. المهم انا تنقادو البنات تيديو هكايا الصالون للضيفان. اللهم ديما نعمه وحفظ من الزوال يا سيدي.